بقالنا كتير قوي ما اتكلمناش في ايه المنتجات او ايه الابديتس الجديده اللي نزلت في المنتجات. انا ما اقدرش ان انا اعمل لها دروب شيبنج. يعني ايه هي المنتجات اللي انا ما اعملهاش دروب شيبنج ابديت جديد؟ السلام عليكم يا شباب، اخباركم ايه؟ يا رب تكونوا بالف خير. معاكم اخوكم سيف محمود من ايكم بلاكر. النهارده هتكلم معاكم على ايه هي المنتجات او نوعيه المنتجات اللي بلاش نعملها، وايه هي الحل، يعني ايه البديل او حلها عشان ابتدي اشتغل بيها من غير تضييع وقت. اول حاجه هي الكيميكالز، اي حاجه بتخش جوه، او زي ما بنقول كده الحاجات الميك اب والكوزماتكس والكلام ده كله. الحاجات دي فعلا انا احكي لكم تجربه وكيس على ان انا قبل كده عملت ستور لاشز. البرودكت ده انا كان فيه كيميكال وهو اللزق بتاع اللاشز. العلبه دي انا بعتها لحاجه اسمها لاب تيست. اللاب تيست ده هو معمل بيحلل الحاجه دي وبيقول لك ان دي سيف، وبيبقى ليها سيرتيفيكت وبتحطها عندك على الويب سايت. وكمان انا كنت كسيف كنت طابعها في ورقه كده صغيره، كنت بوديها مع الباكجينج بتاعي عشان لو لا قدر الله حاجه حصلت يبقى الكاستمر ما يجيش يكلمني. انت لو مش عامل اللاب تيست ده وعملت كيميكالز وحد حصل له مشكله، الموضوع ممكن يوصل لقضيه دوليه. ولو حد ما سابكش، شوبيفاي هيعمل لك موضوع، هيعمل لك حوار. بس مشكله الموضوع ده ان اللاب تيست ده بيتكلف من 500 ل 3000 دولار. فبالتالي طب وليه؟ يعني ليه؟ هنقول لك طب وليه دي كتير في الفيديو ده. طيب ده اول حاجه. تاني حاجه، انا مش عايز ميتالز كبيره، هيفي ميتالز. مش عايز مثلا حد يجيب لي لوحه، حد يجيب لي ستاند، الحاجات اللي زي كده. الحاجات دي يا جماعه فعلا نسبتها كبيره انها تتكسر في الشحن، عاليه قوي. الهيفي ميتالز يعني ايه؟ الهيفي ميتالز يعني المعادن التقيله. حتى المعادن حتى بيبقى فيه جرابات كده بيبقى معدن، انا كسيف اصلا كمان ما بحبذهاش يا جماعه. الشيبنج بيبقى اقذر من القذاره، يعني سواء بقى شركه شحن نظيفه غاليه كذا بيرموا الحاجات. انت ما شنط السفر اللي احنا بنسافر بيها بيرموها وبنشوفها قدام عينينا. فبالتالي هتجيب منتج يبقى مرن شويه. ده بالنسبه لتاني حاجه. تالت حاجه، اتاكد لو انت هتروح لاي الكترونكس ان هي تطابق المعايير. خش على السبلاير واعمل له اسك، اساله. باور بانك، ساعه، اي حاجه فيها باور، فيها طاقه، قول له هل دي يطبق عليها this product applied for US or EU Europe standards؟ يعني هل دي تطابق المعايير الامريكيه والاوروبيه؟ يا جماعه انتوا عارفين بيبقى في علامه اسمها سي اي كده، بتبقى في علامه ورا الايفون ان ده البرودكت ده يطابق المعايير الامريكيه والاوروبيه، لان دي اعلى ستاندردز. عشان الموضوع ممكن انا ممكن اجيب باور بانك وينفجر. ده سامسونج عملت قبل كده موبايل وانفجر، اللي هو نوت 20. لا مش نوت 20، نوت 7 اي ثينك سو. نوت 7 مش نوت 20. انا هي كان ليا في الموبايلات بس زمان كان بينفجر، كان لا يطابق هذه المعايير. فبالتالي ما تبعتش اي حاجه مجهوله المصدر الكترونيه. طيب في نوع قماش بنشتغل عليه بيبقى وحش قوي في الشحن. النوع ده اسمه ماش. الحاجات اللي هي الشفافه، الحاجات دي يا جماعه بتتقطع، ما بنصحش ان احنا نروح بيها. الحاجات دي رقيقه قوي في الشحن وفعلا بتتقطع، يعني زي ما بنقول كده مش عمليه قوي في الشحن وبتجيب مشاكل كتيره. ده بالنسبه لتالت حاجه، ده سريعا يعني. رابع حاجه، لعب الاطفال الكبيره، اللعب او الحاجات الانترتينمنتس الكبيره، دباديب الكبيره بقى. وكان في مثلا انا فاكر ان كان في مثلا حاجه اسمها بول لانشر. بول لانشر ده اللي هو كان جهاز كده بيتحط فيه كوره ويرميها للكلب. ده كان غالي جدا وكان تقيل جدا وكان بيتكسر جدا، وموضوع لان هم بيرموا الحاجه كده، فالحاجه لو تقيله هتتكسر اصلا. فبالتالي الالعاب الكبيره بلاش. الالعاب الصغيره دي تمام مفيش مشكله. الحاجات اللي هي الفرو والحاجات اللي هي الحاجات المحشيه الصغيره دي، الدباديب الصغيره دي جامده جدا للكلاب والكلام ده كله. طب الجادجتس الصغيره، ازازه الميه الصغيره، الحاجات دي تمام. لكن العاب وبلاستيكات كبيره اوعى. نيجي لاخر حاجه، محدش يبقى عامل فاشن ستور ويبيع لي فيه بلطوهات وجواكت تقيله، بوتس. البوتس لان شحنها غالي جدا، شحنها بيوصل دلوقتي 55 دولار. انت هتبيعها بكام؟ ده غير مثلا ان هي ممكن تكون ثمنها 15 20 دولار، يبقى البرودكت كله ب 70 80. صعب قوي تاخد من حد 150 دولار 180 دولار في حاجه. الموضوع مش الطف حاجه.
يبقى البوتس، السنيكرز، الحاجات الجزم لكن البوتس التقيله بلاش. انا كان عندي تجربه سابقه مع براند كانت جوثكس الحاجات المرعبه والايموز والحاجات دي، البوتات بتاعتها كانت غاليه جدا يا جماعه، بس الفكره كلها ان هي كانت قويه قوي، ان مش موجوده اصلا في الاسواق المحليه، فالناس ما عندهاش طريقه ان تجيبها غير هنا، بس بالتالي كانت صعبه عندي في الشحن، صعبه تقيله، والبوكس بيوصل بوكس بتاع الجزم بيوصل متقطع، فبالتالي ما بنصحش بالبوتس او الكوتس، الهدوم التقيله خالص، والشنط الكبيره والباكات الكبيره وشنط السفر، كل الكلام ده امنع. حاولت ان انا انصح المبتدئين او الناس لو بتفكر ان هي توسع النشاط وتبتدي تخش في براندات تانية، شافت كيس ستاديز بتاعت ناس تانية، محدش للاسف بيقول العيوب قوي زي ما انا بقول لك عليها دلوقتي. وانت لو شايف ان انت هتعرف تتغلب على اي عيب من دول دوس. انا اتغلبت على العيب اللي هو بتاع البوتس والجوتس ده، ان انا كنت جبت حاجه ان انا اعرف اسوق لها صح، وكمان ان انا احملها على العميل مش مشكله. فبالتالي انت لو هتعرف تعملها تتغلب عليها اعملها، لو مش هتعرف ابعد. في 300 مليار برودكت تقدر تشتغل بيه. اشوفكم على خير، ما تنسوش تابعوني على كل السوشيال ميديا، وكمان الجروب المجانا. اشوفكم على خير، شكرا.